نعم يا محمد. ألو السلام عليكم. وعليك السلام يا محمد. يعطيك العافية أخوي. يا مرحبا. أول شيء أنا سعيد باتصالي معك. الله يسلمك، أهلا وسهلا. بس كان سؤالي عن تفسير آية بالقرآن الكريم. نعم. يقول الله عز وجل والشمس تجري لمستقر لها. نعم. طبعا نحن بالمدرسة يعلمونا أن الشمس ثابتة ولا تتحرك. شو تفسير الآية؟ نعم، هنا جاء الضد والضد الآخر، أو جاء المعنى ونقيضه، بمعنى يجري وهو مستقر، فكيف تجري شمس وهي مستقرة؟ هنا الجري ليس معنى دوران الشمس حول نفسها قط، وإنما هو انتقال من مكان لمكان، فكيف تجري الشمس وتنتقل من مكان لمكان وهي مستقرة؟ اسمع، هذه الآية يستدل بها بعض العلماء على أن الأرض إيه؟ الأرض أنها تتحرك، لا مسطحة، وأن الشمس تتحرك وليست الأرض، وطبعا هذا كلام يخالف العلم وحتى القرآن. تجري لمستقر لها. أضرب لك مثالا، وانت في السيارة، جالس الآن في السيارة. جميل. وانت وين ساكن في الأردن؟ أنا ما محافظة الكرك. انت ساكن في الكرك، والنعم بأهل الكرك. أو منك انت قطاونة ولا لا؟ أنا من الحجاية. والنعم، أهلا وسهلا. فرض أنت في الكرك راكب السيارة متجه لعمان، هل أنت مستقر جسدك ولا تجري؟ لا يتحرك، غير مستقر. لا، أنت جسدك، قلت الجسد ما قلت السيارة. الجسد لا جسد ثابت والسيارة ثابت، سيارة تتحرك، فأنت تجري وأنت مستقر. صح؟ صحيح. اقتنعت بهذه الفكرة؟ أنت في الطائرة جالس جالس وبتشرب وكذا، أنت اللي تتحرك، جسدك مستقر؟ الجسد مستقر، لكن أنت تتحرك. فالله عز وجل يقول والشمس تجري لمستقر لها. الشمس ثابتة في درب التبانة، مستقرة في درب التبانة وكل كواكب حولها، لكنها بدرب التبانة تجري، كأن درب التبانة هو السيارة ويمشي بكل المجموعة الشمسية مع الشمس، لكن الشمس ثابتة في مكانها. وضحت الصورة؟ وضحت. بس شيخ ودي أكد عندي قبل ما تسأل، عندي فاصل أذان ونرجع لك. نعم. حقيق العلم والإيمان. محمد أعطيني السؤال، المهم اقتنعت في السؤال الأول؟ اقتنعت. بمعنى والشمس تجري المستقر لها، بمعنى أن الشمس تجري في مجرى أو في درب التبانة، تجري مع مجموعة الكواكب الشمسية لكن مستقرة في درب التبانة، كإنسان يجلس في سيارته جسده مستقر لكنه يجري، كإنسان في الطائرة هو مستقر بجسده لكن الطائرة تجري، كذلك الشمس ثابتة في مكانها والكواكب تدور حولها مستقر لكنها تجري مع كل الكواكب في درب التبانة. والله أعلم، وهذا أقرب تفسير لكتاب الله عز وجل بما يوافق المنظومة العلمية. أما أن تأتي تقول هذا دليل أن الأرض تدور حول الشمس،